من بعد ما نقطع بفترة شوي صعبة، وخصوصاً من بعد ما نشفى من فيروس كورونا، أكترية الأشخاص عم بيقطعوا بفترة اكتئاب. يمكن تكون خفيفة، يمكن تكون صعبة. أنا من الأشخاص يلي أصبت بالاكتئاب من بعد ما صحيت من فيروس كورونا لحوالي الأسبوعين. كيف قدرت أتخطى هيدي المرحلة وشو الخطوات يلي قمت فيها رح خبركن بهيدا الفيديو، تابعوني للآخر. مرحبا جميعاً، أهلا فيكم بقناتي على يوتيوب. قبل ما خبركم شو الخطوات يلي قمت فيها كرمال اتخطى الاكتئاب بهيدي الفترة الصعبة، خليني أعرفكم عن حالي إذا كنتوا عم تحضروني للمرة الأولى. معكم سنتيا بدران. بتمنى أنه هيدا الفيديو ينال إعجابكم، تعملوا لايك وأيضاً تعملوا سبسكرايب. إذا بعد ما اشتركتوا بقناتي اعملوا هلأ سبسكرايب واكبسوا على زر الجرس تيوصلكم نوتيفيكيشن كل ما بنزل فيديو جديد. وهلأ رح بلش خبركن كيف قدرت اتخطى الاكتئاب بهيدي الفترة الصعبة. أول أمر كتير مهم إنه نعمله، نجرب نتفادى إنه نقرأ الأخبار ونسمع الأخبار، خصوصاً الأخبار يلي بتكون على مواقع التواصل الاجتماعي يلي أكتريتها عم بيكون غلط، بيعطينا معلومات كتير خاطئة عن فيروس كورونا وعن مرحلة بوست كورونا. أيام كتير منحس بأعراض من بعد ما نصح من فيروس كورونا، وهيدا الشي بخلينا دغري نروح على مواقع التواصل الاجتماعي نعمل سيرش، ليش أنا عم بحس بهيدا العارض؟ وهيدا الشيء رح يخلينا نتعرض للاكتئاب زيادة، لأنه رح نعتل هم أكتر. كرمال هيك بس نحس بأي عارض من بعد ما نخلص من فيروس كورونا، كتير ضروري أنه نتواصل مع الطبيب، لأنه الطبيب هو اللي رح يعطينا المعلومة الصحيحة إذا هيدا العارض شيء طبيعي نحن عم نحس فيه، أو في أي خطر معين لازم يمكن نروح على المستشفى، أو لازم هو يكشف على صحتنا. فأهم شيء الابتعاد عن الأخبار، خصوصاً الفيك نيوز يلي رح تسبب لنا القلق والاكتئاب الزايد. من بعد ما نخلص من فيروس كورونا، جسمنا ما رح يصير كتير نشيط ويرجع بسرعة على طبيعته السابقة. بالعكس جسمنا رح يكون تعبان، رح نحس انه نحن كتير تعبانين، ويمكن انه نحن بحاجة لكتير انه ننام. هيدا الشيء كتير طبيعي. كرمال هيك لازم نريح جسمنا، مش لازم نحن نجبر حالنا انه نقوم بأعمال كنا نقوم فيها سابقا بس هلأ عم بتتعبنا، لأنه بس جسمنا يتعب هيدا الشيء رح يسبب لنا الاكتئاب الزايد. بالعكس جسمنا بحاجة انه يرتاح، خلينا نعطيه الراحة يلي هو بحاجة لها. وهون بحب الفت نظركم على شغلة معينة وكتير أساسية، هي انه نحن بس نخلص من فيروس كورونا كتير ضروري يمكن انه نرجع على شغلنا او نرجع على جامعتنا او مدرستنا، وبالتالي هون لازم نحن نكون عارفين انه نحن مش رح نقدر نركز مثل قبل. كرمال هيك انا بدي اطلب من كل ارباب العمل واصحاب المؤسسات والاساتذه انه ياخذوا بعين الاعتبار انه الشخص يلي صح من فيروس كورونا بده على القليله اسبوعين تيرجع يستعيد نشاطه وتركيزه وقدرته على انه يرجع يقوم بالاعمال اللي كان يقوم فيها سابقا. فاذا كنا نحن مثلا بالمؤسسه عم نشتغل وحسينا انه نحن بحاجه انه نرتاح، لازم نجرب نرتاح على القليله ربع ساعه، يمكن نقوم من ورا مكتبنا نروح نمشي شوي، نطلع على البلكون اذا في بلكون نقدر نمشي عليه، نجرب انه نحن نرتاح، يمكن ننام لفتره 10 دقائق ربع ساعه، نخلي عقلنا يرتاح وجسمنا يرتاح. فالراحه امر كتير ضروري كرمال نقدر نتخطى هيدي المرحله. الأمر الآخر يلي كتير مهم ويلي أنا كتير فادني هو إنه نجرب نسلي حالنا ونبعد عن التفكير، خصوصاً التفكير السلبي. كيف بدنا نجرب نسلي حالنا خصوصاً إذا كنا ببلدنا بعد في لوك داون وقاعدين بالبيت، ما فينا نروح ونجي ونتسلى مع أصحابنا أو نروح نحن نكسدر. فينا نحن نسلي حالنا أول شي إذا عنا بلكون بالبيت أو قدام البيت عنا مساحة صغيرة نطلع نمشي ولو 5 دقايق إذا كان جسمنا كتير تعبان ومش قادرين يمكن نمشي ثلث ساعة أو نص ساعة. نجرب إنه نمشي بالشمس حوالي 5 دقايق 10 دقايق، هيدا الشيء بريحنا، وبمجرد ما نكون إنه عم نطلع من برات الغرفة تبعنا هيدا الشيء بيعطينا راحة نفسية. من الأمور الثانية يلي أنا كنت عم جرب إني أعملها هي إني أحضر أفلام
كوميدي، لأنه الأفلام الكوميدي رح تخليني أضحك وتخلي عقلي وتفكيري ما يعودوا يفكروا بطريقة سلبية، وأنسى الأمور يلي أنا عم تزعجني وكنت عم فكر فيها. وأيضا من الأمور يلي كتير مهمة وكتير بنصحكم فيها إنكم تجربوا تصنعوا حلويات، لأنه صناعة الحلويات وخصوصا السكر والشوكولا بس نشمهم هيدا الشيء بخلي هيك عقلنا يصحصح ويصير يفكر بطريقة حلوة. وإذا كنتم من الأشخاص يلي بحبوا القراءة أكيد إنكم تقروا كتب مسلية بهيدي الفترة، أمر كتير كتير مهم. وإذا كان عندكم أي حيوان أليف بالبيت كمان فيكم تمضوا الوقت معه. أنا ماني من الأشخاص يلي كتير بحبوا الحيوانات فما عندي حيوان أليف بالبيت، بس إذا أنتم كان عندكم هيدا الحيوان كلب أو بسينة كتير حلو إنكم تقضوا الوقت معه. جربوا تاخدوه تمشوا أنتوا وياه على البلكون أو بالساحة قدام البيت، هيدا الأمر كتير رح يعطيكم إيجابية ويبعدكم عن التفكير السلبي. من الأمور يلي كانت كتير عم بتفيدني بهيدي الفترة التواصل مع الآخرين خصوصاً مع الأصدقاء والأهل. إذا ما كنتوا قادرين إنكم تشوفوا أصدقائكم وجه بوجه بالمطاعم أو ببيت حدا من الأصدقاء لأنه في حجر منزلي، أكيد تقنية الفيديو بتساعدكم كتير إنكم تتواصلوا مع أصدقائكم وإنكم تحكوا وتعبروا عن الأمور يلي زعجتكم، خصوصاً إذا فيكم تتواصلوا مع أشخاص عم بيقطعوا بنفس الفترة يلي أنتم عم تقطعوا فيها، يعني يكونوا هن بعدهم بكورونا أو بعدهم مخلصين من فيروس كورونا وشفيوا، هن رح يفهموكم يمكن زيادة لأنه عم بيقطعوا بنفس الشيء يلي أنتم عم تقطعوا فيه. فإنكم تتبادلوا الحديث بهيدا الموضوع، هيدا الأمر رح يريحكم كتير ورح يخفف عنكم وطأة الاكتئاب يلي أنتم عم تقطعوا فيه. كمان أمر كتير مهم بهيدي الفترة مش لازم ننساه أبداً، إنه نحن نهتم بصحتنا الجسدية وبنهتم بغذائنا. الغذاء لازم يكون صحي لأنه جسمنا بحاجة لكتير اهتمام، بحاجة لكتير فيتامينات، وهون كتير مهم إنه نكون عم نتواصل مع طبيبنا وهو يقلنا شو الفيتامينز يلي لازم نحن ناخدهم بهيدي الفترة. يمكن الفيتامين دي لازم نكمل ناخده، يمكن الفيتامين سي لأنه بيعطينا نشاط. فكتير مهم كمان إنه ناكل أكل صحي، مش أكل مليء بالدهون والسكريات لأنه هيدي الأمور رح تتعب جسمنا زيادة. بينما إذا كنا عم ناكل الفواكه والخضرة، كنا عم ناكل كتير شوربة وكتير أمور صحية، هيدا الشيء بيغذي جسمنا وبيعطينا الطاقة يلي نحن بحاجة لها كرمال نقدر نتخطى هيدي المرحلة بأسرع وقت ممكن. الأمر الأخير يلي بنصحكم فيه في حال كنتوا عم تقطعوا بفترة اكتئاب صعبة وكان هيدا الاكتئاب عم بيأثر على حياتكم اليومية، ما عم تقدروا تركزوا أبداً، ما عم تقدروا تناموا منيح 7 ساعات أو 8 ساعات، ما عم تقدروا تتناولوا الطعام بشكل نظامي أو عم تاكلوا كتير، يعني إذا كان عندكم أي مشكل بأكلكم وبنظامكم الغذائي، إذا كان هيدا الاكتئاب عن جد عم بيأثر عليكم ومش عم تقدروا تطلعوا منه بهيدي الأمور البسيطة يلي أنا ذكرتها، أنا أكيد بنصحكم أنكم تتوجهوا عند طبيب نفسي لأنه هو الوحيد يلي قادر يساعدكم بهيدي الفترة، قادر يقلكم شو الأمور يلي أنتم لازم تعملوها كرمال تتخطوا هيدي الفترة، كيف لازم تفكروا، كيف لازم تشوفوا الحياة من بعد ما أنتم قطعتوا بهيدي الفترة الصعبة، من بعد ما قطعتوا بالخوف والقلق جراء فيروس كورونا. فزيارة الطبيب النفسي أمر ضروري إذا كان هالاكتئاب عم بيأثر على حياتكم اليومية وكنتوا بقلب دوامة ما عم تقدروا تطلعوا منها. هيدي هي أبرز الخطوات يلي جربت أني أقوم فيها كرمال أتخطى الاكتئاب من بعد فيروس كورونا، وهيدي الخطوات كمان أنا بقوم فيها كل مرة بقطع بظرف شوي صعب بسبب لي الاكتئاب أو بسبب لي القلق والخوف. هيدي الأمور كتير بتفيدني، بتمنى كمان إنها تفيدكم، وبتمنى أنه هيدي المرحلة تقطع عليكم بأقل أضرار ممكنة إن كان جسدياً ونفسياً، وأهم شيء إنكم تنتبهوا على حالكم، تضلكم حاطين الكمامة كل ما بدكم تطلعوا برات البيت، وانتبهوا على حالكم كتير. وأنا بشوفكم الأسبوع اللي جاي إذا الله راد بفيديو جديد. بس قبل
إذا بعد ما اشتركتوا بقناتي اعملوا سبسكرايب، وإذا عجبكم هيدا الفيديو كمان اعملوا لايك وشير مع كل أصدقائكم، وما تنسوا كمان تتابعوني على كل مواقع التواصل الاجتماعي. بشوفكم الأسبوع اللي جاي. باي باي.